علي، النسق العام لحركة شباب 6 إبريل. النهارده كان مؤتمر لإحياء اليوم العالمي للا عنف في ذكرى عيد ميلاد غاندي. حركة شباب 6 إبريل باعتبارها من الحركات التي تؤمن بمنهجية اللا عنف وتؤمن بأهمية اللا عنف في الوقت الحالي اللي بنشهد فيه نوع قاسي من الاستقطاب الحاد ومحاولات إبراز العنف واستخدام العنف في الخلاف السياسي الحادث في مصر في الوقت الحالي. أنصار الإخوان وأنصار السيسي كلاهما يحرض على العنف كوسيلة للرد على عنف الآخر، ولكن حركة شباب 6 إبريل كانت بتبعث برسالة إلى الجميع، إلى مصر وللعالم أجمع، أن السلمية واللا عنف هو المبدأ الأمثل والأقوى لحل الخلافات السياسية. نحن مستمرين على مبادئنا، نحن متمسكين بسلميتنا ومتمسكين بسلمية ثورة 25 يناير. دور 6 إبريل لازال متواجد، ولكن هناك حصار إعلامي، هناك حصار سياسي وأمني للمحاولة من تقليل هذا الدور، إلا أنه لازال متواجد. سنكثف هذا الدور في الفترة القادمة بتطبيقا لمنهج اللا عنف وتطبيقا لدورنا في ثورة 25 يناير وتحقيق أهدافها. نحن نسعى لدولة مدنية حاكمها حاكم مدني، والمؤسسة العسكرية لها دور في حفظ الأمن القومي، ولكن ليس لها دور في الحياة المدنية ولا تشارك في الحياة المدنية كما نشاهد في المرحلة الحالية. حركة شباب 6 إبريل يعني بتجهز لمجموعة من الفعاليات بعد هذا المؤتمر الناجح. ستكون هذه الفعاليات معبرة وبصدق عن مدى تمسكنا بمنهج اللا عنف، وكيف أن هذا المنهج قادر على حل النزاعات السياسية، وأن هذا المنهج قادر على التغيير كما حدث، كما استخدم مع نظام مبارك ونجح، واستخدم مع الإخوان المسلمين ونجح، سنستخدمه ضد المؤسسة العسكرية. مفيش 6 إبريل عمرها ما فرقت ما بين المطالب السياسية والمطالب الاقتصادية أو الاجتماعية. في النهاية 6 إبريل تعي جيدا أن هناك علاقات تشابك ما بين المطالب السياسية، لأنها كلها تحمل معنى واحد، وهي كرامة المواطن في دولة ديمقراطية مدنية حرة، وهو ما نسعى إليه. شبابنا المعتقل في السجون بيقدم منذ شهور أهم وسيلة من وسائل العنف، وهي الإضراب عن الطعام داخل السجون للمطالبة بحقوقهم والمطالبة بالإفراج عنهم، لأنهم معتقلين بسبب قانون غير دستوري. الشباب مضربين داخل السجون، ونحن من خارج السجون أضربنا معهم للتضامن معهم في موجة إضرابات كانت كبيرة جدا، ويمكن هي أكبر موجة إضرابات تشهدها مصر في تاريخها الحديث من أجل التضامن مع المعتقلين السياسيين. بجانب ذلك ستعمل حركة شباب 6 إبريل لتوصيل الرأي العام أن هؤلاء المعتقلين وإن كانوا معتقلين سياسيين إلا أنهم اعتقلوا لأنهم بيبحثوا عن اقتصاد قوي وبيبحثوا عن دولة ديمقراطية ودولة كرامة. بخاطب الشعب المصري وبقول له نحن شباب خرج من طبيعة هذا الشعب، نحن لم ننفصل عنكم، احنا جزء من نسيج هذا الشعب المسالم، هذا الشعب المتدين، نحن جزء من نسيج هذا الشعب المؤمن بالسلمية واللي عبر عنها في ثورة 25 يناير. متمسكين بالسلمية، متمسكين بتحقيق أهداف ثورة 25 يناير. لا تنخدعوا بالحملة الإعلامية، وسنثبت بالدليل وسنثبت بالفعل أننا لا نسعى إلا لحل خلافاتنا بطريقة سلمية، وسنثبت بالدليل وبالفعل أننا لا نسعى إلا لدولة مدنية ديمقراطية يعيش فيها الشعب المصري الذي نؤمن بأحقيته في العيش في حياة كريمة ودولة مستقرة وآمنة.